Alors les amis في la suite الكور ديالنا ديال الموديل الميكروإيكونومي كنا شفنا في لا فيديو اللي فاتت لا ديريفي بارسيال غادي نشوفو كيلكو اكزومبل كيفاش كنخرجو لا ديريفي بارسيال ماتيماتيكمون اي ابري نكملو الكور ديالنا. الوغ عندنا هنا اون فونكسيون f en fonction de x et y est égale 5x au carré moins 6xy plus 2x. Calculer les dérivées partielles des fonctions. Alors la dérivée partielle l'oula. La dérivée partielle l'oula غادي تكون de f par rapport à x وغادي نخليو y constante. ولا dérivée partielle الثانية غادي تكون هي la dérivée ديال f par rapport à y وغادي نخليو x constante. Voilà la dérivée partielle de x. Donc هنا غادي تكون عندنا y constante وغادي نديريفيو x. alors غادي نديريفيو هنا x هنا غادي نديريفيو x وهنا غادي نديريفيو x. Voilà la dérivée ديال x au carré هي 2x à la puissance 2 moins 1. كيف ما كنعرفو بلي la dérivée ديال x à la puissance n هي nx à la puissance n moins 1. هنا غادي نديرو لا ديريفي ديال x اللي هي 1 alors 6 fois 1 fois y 6y وهنا لا ديريفي ديال 2x ديال ax هي a إذن هي 2. الكالكول ديالنا غادي يعطينا 10x moins 6x moins 2. إلا جينا بغينا نديريفيو f par rapport à y هاد المرة غادي نخليو x constante. alors هنا x constante إذن لا ديريفي 0. اوكي هنا فاش غادي نجيو نديريفيو y alors غادي يبقى اي حاجه ملتيبلي في y. اوكي a في y راه كاين لا ديريفي ديالها كتبقى عندنا a alors بحال غادي نعتبروا هنا هاد 6x هي a غادي تبقى لينا moins cx. هنا بيان سور x راها كونستانت alors 0 alors la dérivée غتبقى لينا هي moins 6x. نمشيو دابا لا دوزيام فونكسيون. La deuxième fonction c'est très simple. عندنا f x y كتساوي لينا x y. alors هنا إلا بغينا نديريفيو f par rapport à x غادي نخليو y constante. alors la dérivation ديال x راه هي y داكشي اللي مضروب في y. اوكي غادي نعتبرو بلي هاد y constante ماشي غنعتبروها راه هادي هي لا ديريفي بارسيال ان لوطر فاريابل كنعتبروه كنخليوه constante. بحال قلنا ax a constante alors la dérivée ديال ax هي a يعني غتبقى لي هنا y. إلا بغينا نديريفيو x la même chose alors بحال إلا بغينا نديريفيو y pardon alors إلا قلنا ay dérive و a constante la dérivation ديال y راه هي a اللي هنا هي x. ça marche. ولكن إلا كانت عندنا مثلا بلس نفترضو هنا كانت عندنا بلس إلا بغينا لا ديريفاسيون ديال x راه هي غادي نديريفيو x و y راها كونستانت 0 إذن غتمشي غادي تبقى ليا لا ديريفاسيون ديال x هي 1. اوكي إلا بغينا لا ديريفاسيون ديال y x راها كونستانت إذن 0 لا ديريفاسيون ديال y هي 1. اوكي يعني فاش كيكون عندي لا ملتيبليكاسيون هاداك الشيء اللي مضروب في هذاك اللي انا باغي نديريفي كيبقى. الا كانت عندي la soustraction bien l'addition راه les constantes ça sera égal à 0. alors دابا غادي نمشيو غادي نكملو لو كور ديالنا كيف ما كنا شفنا في اخر مره فين وقفنا كنا هضرنا على لو كا فاش كيكون عندنا دو بيان كيفاش كنديرو لو شوا. اوكي عرفنا كيفاش كنديرو لو شوا في لي دو كا الا كان عندنا دي بري ديفيرون الا كان عندنا دي بري ايدونتيك. دابا هاد لو شوا راه كيكون عنده كونترانت بودجيتير يعني لو كونسوماتور راه عنده واحد لو ريفونو اللي هو محدود. اوكي alors le contrainte budgétaire هنا le consommateur
كيكون كيقلب على لا meilleure combinaison possible أنه ياخد هادوك يكون satisfait بلي بيان بلي كونتيتي ديال لي بيان إكس و إيكغيك، ولكن أنه خاصو يكون مراعاة مع البودجي لي عندو مع لو ريفوني لي عندو. ألوغ هنا كتكون عندي واحد ليكواسيون ديال لو ريفوني. شنو كيساوي ليا لو ريفوني؟ لو ريفوني كيكون كيساوي ليا إكس بي دو إكس إكس فوا بي دو إكس بلس إيكغيك فوا بي دو إيكغيك، بمعنى أن لو بيان الأول مضروب في الثمن ديالو زائد لو بيان الثاني مضروب في الثمن ديالو، وإلا كان عندنا لو بيان الثالث زد فوا بي دو زد إكسيتيرا. أوكي، هذه هي ليكواسيون ديالنا R égale X P de X plus Y P de X. غير هو هنا خاصنا يكون عندنا ليغاليتي. هنا كنشيرشيو على ليغاليتي. علاش؟ حيت لو كونسوماتور هنا باغي ديبونسي هداك البودجي ديالو كامل في لاشا ديال لي بيان لي باغي. اوكي، يعني ما خاصش تكون عندي سوبيريور، حيت الا كانت عندي سوبيريور الريفوني اللي عندي كبار من داكشي اللي غادي نشري. هنا بحال عندي اون بارتي من الريفوني ديالي نون كونسومي، اذا بحال عندي لي بارن هنا لي ادخار. وإلا كان عندي انفيريور الريفوني ديالي صغر من داكشي اللي انا باغي نكونسومي، الوغ هنا بحال قلتي غادي نزيد ناخد دي كريدي. حنا ne sommes pas intéressés soit par l'épargne soit par les crédits. Nous sommes intéressés أن le consommateur ait dépensé tout le budget ديالو في les achats ديال les biens. Alors خاص تكون عندي une égalité. Ça marche. كيفاش كنحلو هاد l'équilibre mathématiquement؟ par un système. هاد السيستم اش كيقول ليا؟ بيان سور حنا كنشيرشيو نماكسيميزيو ليوتيليتي ديال لي بيان ديالنا اكس و إيكغيك، ولكن sous contrainte budgétaire, sous contrainte ديال الريفوني ديالنا. ça marche. la résolution ديال هاد لو سيستم، الحل ديال هاد لو سيستم كيكون par deux méthodes. la première par la deuxième loi de Gauss. اش كيقول لينا la deuxième loi de Gauss؟ كيقول لينا بلي la maximisation ديال l'utilité ديال لي بيان x و y كتكون أننا خاصنا نشيرشيو l'égalité ما بين لو رابور ديال chaque bien par rapport son prix. اوكي، l'utilité ديال x par rapport البري ديالها خاص تكون كتساوي ليا l'utilité ديال l'utilité marginale ديال y par rapport البري ديالها. هذه هي لا ريزولوسيون ديال هاد لو سيستم. اوكي، وبما يسمى بلا لا دوزيام لوا دو غوسن. كنا شفنا لا بروميير لوا دو غوسن هي l'utilité marginale est toujours décroissante. هذه هي لا دوزيام لوا دو غوسن et ne sont pas intéressés بلا démonstration ديالها. كاينه لا démonstration ديالها mais ne sont pas intéressés بها. كاينه لا دوزيام ميثود اللي كتسمى لا ميثود دو لاغرانج. مازال غادي نشوفوها حتى وغادي نعرفوا كيفاش كنخدموا بها. دابا غادي نمشيو نشوفوا اون ابليكاسيون اللي غادي نطبقوا فيها لا دوزيام لوا دو غوسن، كيفاش غادي نلقاو ليكيليبر ديال الكونسوماتور. في لا دوزيام ابليكاسيون عندنا عطاونا لا فونكسيون او اي اون دوا شيرش ليكيليبر. دونك هنا كنفهموا بلي لي زيكزارسيس كيكونوا سو دو فورم، سوا كيعطيوك لو تابلو سوا كيعطيوك لا فونكسيون. لا فونكسيون راه كيكونوا فيها حتى هي كيكونوا فيها لي دوني اللي كافيين انك تخرج بهم ليكيليبر. اوكي، هنا عطاونا لا فونكسيون، عطاونا لي دوني ديال ار، عطاونا البي دو اكس البري ديال اكس والبري ديال اي. قالك تروفي لي فالور ديال اكس و اي ا ليكيليبر. لا ميم شوز. حنا شنو قلنا؟ شنو هو ما نساوش باللي راه لا ريزولوسيون راه توجور لا دوزيام لوا دو غوسن. اش كيقول لك لا دوزيام لوا دو غوسن؟ كيقول لك باللي خاص تلقى ليغاليتي ما بين لو رابور ديال يو ام ديال اكس على البي دو اكس كيساوي ليا اليو ام ديال اي على بي
y. اوكي، اذا حنا هنا شنو خاصنا نمشيو نحسبو؟ خاصنا نمشيو نحسبو هادوك لي دو رابور ونديرو ليغاليتي بيناتهم. الرابور الاول كي خاصني ندير يو ام ديال اكس على بي دو اكس. كنشوف بلي البي دو اكس عندي ولكن يو ام دو اكس ما عنديش. منين كنخرجو اليو ام دو اكس؟ اون دوا با اوبليي بلي راه l'utilité marginale راه هي لا ديريفي ديال l'utilité توتال. الوغ انا فاش غندير لا ديريفي ديال l'utilité توتال ديال اكس راني لقيت l'utilité marginale ديال اكس. اوكي فوالا، عندي l'utilité توتال هي الوغ l'utilité marginale ديال اكس راه هي لا ديريفي ديال l'utilité توتال ديال اكس. غنجي هنا غادي نديريفي اكس. اوكي ها هي غندير لا ديريفاسيون ديال اكس فوا y. هنا عندي لا ملتيبليكاسيون الوغ اي حاجه مضروبه في x غادي تبقى ça marche. اوكي قلنا بلي لا ديريفاسيون ديال x على بيسونس n هي n x على بيسونس n moins 1. فوالا هنا هبطنا لو n ها هي اللي هي 1 demi و في لا بيسونس كنديرو 1 demi moins 1. نديرو الكالكول ديالنا هنا 2 غادي تمشي مع 2 غادي تبقى ليا هنايا 1 demi moins 1 هي moins 1 demi فوا y ديالنا. الوغ هنايا باش نسامبليفي الكالكول صافي غادي نهبط الاكس لتحت باش نحيد داك لو موان. غادي تولي ليا هي اكس y غتولي ليا هي y سور اكس على بيسونس 1 demi ولا راه عارفين بلي اكس على بيسونس 1 demi راه هي لا راسين ديال اكس. داكوغ غنمشيو دابا نلقاو l'utilité marginale ديال y. l'utilité marginale ديال y راه هي لا ديريفاسيون ديال l'utilité توتال ديال y. الوغ هنا غادي نديريفيو y. الوغ لا ديريفاسيون ديال y هي عندنا لا ملتيبليكاسيون هي اي حاجه مضروبه في y غادي تبقى الوغ 2x على بيسونس 1 demi وعارفين بلي x على بيسونس 1 demi راه هي 2 راه هي x على بيسونس 1 demi راه هي لا راسين ديال x. الوغ غتبقى ليا 2 الوغ هنايا كتبقى عندي 2 راسين x. دابا حسبنا لي زيتيليتي مارجينال غادي نمشيو دابا غادي نديرو لي رابور ديالنا. لوتيليتي مارجينال الاولى ديال x خرجت لينا y شا راسين x درناها سور بي دو x اللي هي كتساوي لينا 6 اي l'utilité marginale ديال y اللي خرجت ليا 2 راسين x على بي دو y اللي كتساوي ليا 4. اوكي هادو سو سون دي دوني 6 و 4. الوغ هنايا غادي ندير الكالكول ديالي بيان سور. هنايا هبطت لا راسين دو x هنا حسبنا هنا درنا جداء الطرفين جداء الوسطين 4y 12 في لا راسين x كاري. الوغ غادي تمشي ليا لا راسين غتبقى ليا 12 x. هنا غادي نحسبو سوا y en fonction de x سوا غادي نحسبو x en fonction de y لي بلو فاسيل. الوغ هنايا درنا y جبنا لو 4 هنا هي 12 sur 4 هي x. الوغ y كتساوي ليا 3 x. غادي نمشي غادي نعوض هاد y في لا فونكسيون ديالي. عندي لا فونكسيون هي r كتساوي ليا الريفوني ديالي هو 180. الوغ عندي بي دو x هي 6 بي دو y هي 4. غادي نجي هنا غادي نعوض y. شحال لقيت y؟ لقيتها هي 3 x. عوضتها درت لي كالكول ديالي 6 بلس 12 هي 18 x. الوغ x égal 10. غادي نمشي باش نلقى y كنا عارفينها بلي هي 3 x. الوغ دابا لقيت x هي 10 y هي 3 فوا 10 هي 30. الوغ لي كونتيتي ديال x et y à l'équilibre هي 10 et 30. إلا بغينا نفيريفيو غادي نجيو ليكواسيون ديالنا ونفيريفيو 6 فوا 10 هي 60 بلس 4 فوا y اللي هي 4 فوا 30 اللي هي 120.
alors 120 plus 60 فعلا كتعطيني 180. بهنا لي زامي غادي نكونو سالينا هاد لا بارتي كاردينال، هاد لا ميثود كاردينال في ليتود ديال الكومبورتمون ديال الكونسوماتور. في لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نبداو لا ميثود اوردينال.